Bonsoir, bonsoir à tous. لايف جديد واليوم باش نشوفوا واحد من الحلول اللي نجم يكون سوليسيون حل ليك انت باش تنقص من المصروف نتاع البيدجي بوبليسيتير. هذه من جهه، وينجم يقربك اكثر واسرع للكليونيت سيبل نتاعك، واللي هي برمي الحاجات اللي مهمه على الاخر اليوم في الديجيتال. مهما كانت خدمتك، حتى لو كانك بروفيسيونيل وجوست سالارية باش تضمن مستقبلك وتضمن كاريرك يتطور لقدام، لازمتك على الاخر استراتيجيه ذيا. دونك باش نبارطاجي معكم سوليسيون مهمه على الاخر، وباش نخلي لكم كيستيون وتو ديبون بالتفاعل نتاعكم. باش نعملوا اللايف الجاي اللي باش يكون فيه الاجابه على السؤال وقت اللي تسكر الفيسبوك وسناب والفيسبوك والانستغرام والواتساب والكل. وقتها برشا ناس بتتر كان البيزنس نتاعهم ينجموا يدخل في حيط وينجموا يدخل في ديفيكولتي وما كانوش ينجموا يسلكوا امورهم. دونك باش نعطيكم برشا دي استراتيجي في اللايف الجاي كيفاش نجموا تخرجوا من مشكله سوا ديزون كيما هكا معناها. بونسوار الناس الكل. دونك بارتاجي لو لايف مع اصحابكم، مش بالضروره تبارتاجيه بيبليك، بارتاجيه حتى اون بريفي او ميساج بريفي لاصحابك باش يستفادوا هما زاد من les informations. اللي ما يعرفنيش اسمي علوان عواني، consultant et formateur marketing digital depuis 2016 et le fondateur de l'agence Digital Branding et fondateur du programme Digital Success اللي هو أقوى formation marketing digital تعاونك باش تجيب كليونات وتافونسي أكثر بروفيسيونيلمون في تونس اون ليني. دونك في الفيديو هذا في اللايف هذا باش نبارطاجي معاكم استيس وحده، اما حاجتي بيكم ابارتير من اليوم تبداو تطبقوها كل واحد سيلون لي مويان نتاعو. دونك حطوا لي في كومنتير اللي موجودين معنا اليوم. ميرسي بوكو. الناس اللي موجودين معنا كان فما حد عنده بيزنس يقول لي فاش قاعد يعمل، شنو هو نوعيه البيزنس نتاعو، الباج اللي قاعد يخدم عليه فاش قاعده تعمل، ولا اللي يحب يلانسي بروجي ينجم يحط لي في كومنتير يقول لي بيتيتر شنو ينجم يكون البروجي اللي ينجم يلانسيه. بون حطيت شويه ثلج في اللي في بما انه بدات تبرد. دونك بونسوار الناس الكل. بونسوار. باهي حطوا لي في الكومنتير اسكو سمعتوا بحاجه اسمها ماركتينغ دو كونتوني، اسكو سمعتوا قبل بحاجه اسمها ماركتينغ دو كونتوني، اللي هي استراتيجيه اللي باش نبارطاجيها معاكم اليوم، اللي هي واحده من لي سوليسيون اللي تخليك ما عادش تصرف برشا بيدجي بوبليسيتير، توصل اكثر واسرع للكليونيت نتاعك، والاهم من هذا الكل يخلي البيزنس نتاعك بلو سوليد، يولي كيما العرس عنده عرس سوليد على الاخر، وهكا مهما يصير في الفيتور ديما تقعد راكز. دونك بونسوار. سالو ايمن، سالو درسا، سالو سيناد. بونسوار. دونك حطوا لي في كومنتير وبارتاجي لو لايف مع اصحابكم. حطوا لي في كومنتير اسكو سمعتوا بحاجه اسمها ماركتينغ دو كونتوني والا لا. ماركتينغ دو كونتوني. شكون حطوا لي في كومنتير اسكو وي سي سمعت بالماركتينغ دو كونتوني قبل. اذا ما سمعتش بالماركتينغ دو كونتوني حط لي نو باش ناخذوا فكره ديجا شكون عنده فكره شكون ما عندوش فكره، واللي عنده فكره اش معناها ماركتينغ دو كونتوني حطونا في كومنتير. دونك باش نخلي لكم انتر دقيقه ماكس تجاوبوا في الواحد. تك عندي بزنس وحاجتي بصراحه بون نو فما حتى لتوا دو نو فما زوز ما عندهمش فكره على الماركتينغ دو كونتوني اش معناها. دونك بارتاجي لو لايف سيل فو بلي مع اصحابكم، مش بالضروره بارتاجي بيبليك، بارتاجي حتى اون بريفي لاصحابك باش يستفادوا. دونك باش نعطيكم سوليسيون ونحبكم بعد اللايف تبداو تطبقوا فيها. بونسوار. اللي سمع بماركتينغ دو كونتوني قبل يحط لي وي، اللي يعرف اش معناها ماركتينغ دو كونتوني يحط لنا اش معناها سولون فو، حسب رايكم انتوما شنو هو اش معناها ماركتينغ دو كونتوني. دونك نو حتى لتوا ما فما حد سمع بالماركتينغ دو كونتوني حتى لتوا. نو اوكي نو حتى لتوا نو. اوكي دونك الماجوريتي ما سمعوش بالماركتينغ دو كونتوني. تلاحظوا اللي برشا ناس قاعده تهبط في كونتوني ماهوش 100% كوميرسيال، معناها فما ناس فما باجات يظهر لكم غريب، تقول انت يا اخي شنو ربحهم هما يهبطوا في الكونتوني هذاك الكل اللي متعوب عليه
واللي هو باغ اكزومبل كيف نحن باغ اكزومبل مثلا انت تقول شنو ربح يا اخي هبطوا علوان عنده اكثر من 100 كابسول غراتويتمون موجوده في الانستغرام وعاملها غراتويتمون دونك علاش فما برشا دي مارك يعملوا في الاستراتيجيه هذيا دونك برشا ناس عاد يسالوا علاش مارك تو سامبلومون باش نفسر لكم اليوم في المارشي ديما صناعه المحتوى سي سا صناعه المحتوى اما ما حشناش بصناعه المحتوى حشنا بالماركتينغ دو كونتوني التسويق بالمحتوى هذا اللي يهمنا خاطر صناعه المحتوى وحدها ما عندهاش قيمه برشا حشنا التسويق بالمحتوى شنو فايدته انت اذا عندك بيزنس ولا ناوي تلانسي بيزنس وحتى لو كانك تخدم سالاريي وتحب تلانسي بروجي مهم على الاخر انك من اليوم تبدا تحط دي زاكسيون تاع تسويق بالمحتوى علاش على خاطر كان ما تعملش هكا البوبليسيتي باش تمشي وتغلى وديجا كي يدخل 2022 باش يغلى على الاخر فيسبوك سيرتو فيسبوك وانستغرام اللي هما رخاص على الاخر عندنا في تونس ماشيين ويغليو دونك ساعات ماكش باش تلقى روحك كابابل انك فريمون تجيب دي كليون دونك طريقه نجم نجيب بها دي كليون من خلال الباج تاعي بيان سور اترافير استراتيجي دو كونتوني بوبليسيتي سبونسورينغ فما برشا حاجات دور صاف باش نجم تجيب دي كليون اترافير الباج تلقى برشا دي كابسول فسرناهم في الكونت بتاعي مي اهمهم استراتيجي دو كونتوني اليوم باش نحكيو على الماركتينغ دو كونتوني تو سامبلومون وانتم موجودين توا لنا تخيل انه لي ريزو سوسيو نتاعك سيت ويبك اي كانال دو كوميونيكاسيون موجود فيها كل كونتوني ركز معايا كل تيب دو كونتوني الكلكم سيرتو اللي عندهم باجيت وعندهم خدمه ديما عندكم سؤالات قاعده تتعاود من الكليون تاعكم دي زانفورماسيون قاعدين يسالوا عليهم الكليونات نفس لي زانفورماسيون قاعدين يتعاودوا قداش كيفاش شبيه هكا شبيه مدور عندكم برشا كولورات ما عندكمش برشا كولورات دونك هذاك قاعد ياخذ لك في برشا وقت اللي نورمالمون الوقت هذاك تستغلوا باش تجيب به اكثر كليونات اذا انت اليوم تحط كونتوني يخدم يجاوب على تساؤلات في مخ الكونسوماتور نتاعك ويقنعهم من غير ما تكون موجود ما تتخيلوش لنا انه باش يربحك وقت يجيب لك كليونات وانت ماكش حاضر من غير ما تتعب واكثر من هكا وانت راقد الكونتوني نتاعك قاعد يخدم كانه سالاريي علاش خاطر فما عباد اللي كونيكتي ما 9 نتاع الصباح اللي كونيكتي 6 نتاع الصباح اللي كونيكتي ال 11 نتاع الليل وانت راقد دونك دو تيل سورت عندك عباره كيما الجنود قاعدين يخدموا باش يجيبوا لك كليونات من غير ما صرفت فلوس من غير ما تعبت عليه من غير ما عملت شيء بيان سور فما حاجه اسمها استراتيجي دو كونتوني مانيش باش ندخلوا في الديتاي هذا خاطر سي ان بو تكنيك وبرشا ناس تنجم تقلق دونك هذه موجوده في البروغرام ديجيتال سكسيس اون ديتاي للي بارتيسيبون مي بور لو مومون اللي نحبكم تفهموه هو انه ابارتير من اليوم لازم تحط دي زاكسيون تاع تسويق بالمحتوى اش معناتها تسويق بالمحتوى معناها تسال روحك سؤال باغ اكزومبل ومايما ماركتينغ دو كونتوني هو استراتيجيك اتير بلوس دو ترافيك كي انا نحب حاجات غراتويت اكزومبل كيما لي ليفر بلون دي بلوغ وي اكزومبل وي برافو باغ اكزومبل لي ليفر بلون الحاجات اللي غراتويت اكسيتيرا وي اما المشكله نلاحظوا اليوم انه اكثر ناس ما تعملوش هذا الكل علاش خاطر الناس تحب حط تو ندخل فلوس تو وهذه عقليه غالطه شويه في الديجيتال وتحس بها كان كي تبدا تكبر البروجي نتاعك يبدا البروجي نتاعك يكبر تولي تتكلف لك برشا فلوس فما ناس تولي تصرف اكثر فلوس سبونسورين تولي تخدم اكثر 2 3 كوميونتي مانجر يجيريو لي باج نتاعهم وقتها يولي عندك بودجي انورم تصور انت عندك توا عندك كونتوني يجاوب على لي كيستيون فريكونت اللي يسالوهم اكثر كليونات عندك كونتوني الكلام اللي تقول فيه كل نهار للكليونات سواء عندك بوتيك فيزيك مهما كان تبيع في سيرفيس ولا برودوي والكلام هذاك الكل اللي كنت تقوله تحطه في باج واللي ريزو سوسيو نتاعك وحتى السيت ويب نتاعك مش مهم الفورمات تنجم تحطه في فيديو في تكست في ايماج ماهيش مهمه الفورما هذيك تجي من بعد دونك وقتها ريالمون باش تلقى اللي انت كي تقوم غدوه الصباح مثلا ديبي دو سيمين تلقى ديجا الكونتوني نتاعك جاب لك عباد اللي كيما سميت اميمه ترافيك جاب لك عباد وانت ما تعبتش عليهم ما تحركتش ما صرفتش فلوس ما عملت حتى شيء والكونتوني سيرتو لي ريزو سوسيو يحبوا برشا الكونتوني كل ما كثرت من الكونتوني لي ريزو سوسيو يقوي لكم في الفيزيبيليتي نتاعكم كل ما كثرت من الكونتوني الريزو سوسيال يقوي لكم الفيزيبيليتي نتاعكم سيل فو بلي بارطاجي لو لايف مع اصحابكم خاطر السوجي مهم على الاخر ما فماش حد ما عندوش كونت انستغرام يحب يخدم عليه اليوم فماش حد ما عندوش باج فيسبوك يحب يخدم عليه دونك السوجي مهم على الاخر بارطاجيو اللايف لو ماكسيموم مع اصحابكم بارطاجيو موا في بروفيلك فيد اصحابك مي بارطاجي لو لايف على الاقل تفيد انت زاد عباد
شكون سأل partagez le live نستناكم 2-3 minutes c'est votre façon de récompenser l'équipe نتاعنا. Bonsoir Amoula, formation Digital Success est encore en promo. Amoula ابعث لي ميساج بريفي ابعث لي ميساج على الباج تنشوفوا دبي في اللايف. أسامة ويني مازلت عملت باج جديدة كيفاش نجم كبرها فيسا ابار لي زامي. أسامة باش تكبر الباج نتاعك ابار لي زامي بطريقه سريعه كما انت قلت لي تحب تكبر الباج فيسبوك نتاعك فيسا تلانسي دي كومباني سبونسوريزي تختار لوبجيكتيف اوغمونتي لو نومبر دو فان فما اوبجيكتيف اسمه اوغمونتي لو نومبر دو فان باش تلقاها يا بلو اوبتونير بلوس دو مونسيون جيم اسمها افوار بلوس دو مونسيون جيم. ميرسي للناس اللي قاعده تبارتاجي في اللايف ميرسي بوكو الناس اللي قاعده تبارتاجي في اللايف. دونك اسامه نرجع لك باش تكبر الباج فيسبوك نتاعك فيسا كما قلت انت استعمل سبونسورينغ اما الون تيرم يكون احسن لو كان عندك كونتوني انتيريسون في الباج نتاعك كونتوني يخدم يعاون السيبل نتاعك في الباج نتاعك انه يافونسي يفهم اكثر تجاوب له على سؤالات وتعلمه بيتيتر انه يستعمل اكثر البرودوي ولا السيرفيس نتاعك بيتيتر هو ما يعرفش الدومين هذاك تنصحه وتفيده وهيك تلقى تنجم انت الباج نتاعك تكبر جوست اترافير الكونتوني. وعندي بارتيسيبونت في البروجرام ديجيتال سكسيس بوبليكاسيون واحده ما غير لا سبونسورينغ لا شيء بارتاجت اكثر من 250 مره ديجا في بالي فاتت 250 مره بارتاجت اكثر من 250 مره. تصور انت لا سبونسوريزي بها لا شيء 250 مره كونتوني تبارتاجه وتخدم معناها البروجي نتاعها كوميرسيال معناها تصور انت. وهذا اللي نحبه. شنو نقصد بالكونتوني محتوى الكونتوني هو كل ما يهبط على لي ريزو سوسيو نتاعك على السيت ويب نتاعك المحتوى اللي ترى فيه لي فيديو الفورما انتم تركزوا في الفورما هذه غلطه الناس الكل يركزوا في الفورما يلزمني فيديو طياره نو ماهوش الفيديو لو بلوز امبورطون الكونتوني نتاع الفيديو هو المحتوى ماهوش الفيديو هو المحتوى. دونك هذاك علاش الميساج هو اهم حاجه تو ديبون بالميساج هذاك علاش لازم تتعلم وحدك من بعد تنجم تجي معانا في النو بروغرام ولا تتعلم وحدك من جوجل لازمك تتعلم شو معناها استراتيجيه كونتوني اللي حاجتي به اليوم ابارتير من اليوم. دونك لازمك تبدا تخدم كونتوني باش تكبر الانستغرام نتاعك سي بيورمون استراتيجيه كونتوني يلزمك كونتوني انتريسون في الكونت نتاعك ومن بعد فما ديزاكسيون دو ماركتينغ دو فيزيبيليتي اما قبل كل شيء يلزمك تخدم كونتوني انتريسون سينو ما فما حد باش يبارتاجي الكونتوني نتاعك. تعطينا فكره عن الماركتينغ في تونس والخارج فما مؤسسات ممكن تعاون يسمينا بيان سور فما دي سوسيتي يعني ما عندي سوسيتي ماركتينغ ديجيتال احنا فاش نعاونوا اللي عندهم دي بروجي ان هما يتعرفوا اكثر ويجيبوا اكثر دي كليون سينون زاد فما ناس ما عندهاش برشا بيدجي هذاك علاش نبروبوزي دي فورماسيون باش نعلمهم اللي نعملوا فيه احنا في لاجونس. احنا لاجونس الوحيده في تونس اللي تعطيك السكري والخدمه والميكي تعطيه لك سو فورمات فورماسيون خاطر لي زاجونس يفضلوا تصحوا معها كونترا انت على عام ويقعد يخلص من عندك كل شهر. سيل فو بلي عندي باج بلوكي شنو هو السبب؟ نورمالمون بعثوا لك السبب كي تقرا بعثوا لك نوتيفيكاسيون فيها السبب. باهي شنو احسن اوبجيكتيف للفونت ميساج مش ديما الميساج فما دوطخ اوبسيون لازمك تجربهم لين تعرف انهي اللي تمشي خير. دونك كيما فسرت لكم دونك ميرسي بوكو للناس اللي بارتاجيت سيرتو ميرسي بوكو فما ناس بالرسمي ريكونيسون وكي يستفاد يفيد غيره دونك ميرسي بوكو على الناس اللي بارتاجيت. دونك بارتاجي لو لايف حتى اللي باش يجي من بعد بارتاجيو اللايف مع اصحابكم واللي عنده اي كيستيون يخليه في كومونتير خاطر حتى من بعد نجم نرجع للي كيستيون تاعكم وتو نجاوبكم معناها. دونك ما فوز انكيتي با عندي باج وقالها بلوكاج في سبونسورين كيفاش نحلها مالوغوزمون ريت انتصار تو احنا نعطيكم بروجرام فيه سبونسورين كامل يتفادى لك البلوكاج تو كي تسكر لك انت كي بلوكيها لك فيسبوك ريالمون ما عندكش سوليسيون خاطر كي تجاوزت القوانين نتاعهم باش تبدا من الصفر. دونك il vaut mieux وقتها دونك ريت فما ناس ساعات تستغلى يقول لك باش ندفع فورماسيون باش تفيدني اما تصور انت توا خدمتك واقفه قداش من جمعه وان بليس لازمك تبدا من الصفر باج جديده بالمصروف القديم والكل ضاع عليك هذاك الكل وباش تعاود ريبولوت من الزيرو. اسكو سا فو الكو انك تمشي تجيب اكسبير معاك ولا تشري فورماسيون باش تتفادى المشاكل هذيا؟ دونك انت صار ما عندكش حتى حل خاطرك تجاوزت قوانين البلاتفورم دونك باش تعاود من الزيرو معناها ما عندكش حل اخر خاطر تجاوزت قوانينهم ومره وزيد ننصحك معناها فورمي فو على خاطر باش تنجم تتعاود لك مره اخرى.
دونك نرجعوا دونك الكونتوني، اهميه استراتيجيه الكونتوني والتسويق بالمحتوى، انه الكونتوني نتاعك عباره جنود قاعدين يخدموا وقت اللي انت ماكش موجود. اليوم مثلا فيديوهاتي على انستغرام ولا على اليوتيوب ولا على التيك توك ولا على اي بلاصه قاعدين يخدموا، مالغري اني موجود معاكم على الفيسبوك توا مثلا، هما قاعدين يخدموا غادي ويجيبوا لي. فما ناس قاعده تعرفني، فما ناس بتيتخ ولات انتريسي بالبرودوي والسيرفيس نتاعي، فما ناس بتيتخ يريكوموندي لشكون قال له تعرفش شكون وما كانش يعرفني وتوا تفرج في فيديو في التيك توك دونك ولا يعرفني. دونك لنا تفهموا انه الكونتوني اللي باش تصنعوا الكل ماهوش خساره وقت، ماهوش تضييع وقت، بالعكس هذاك الكل باش يرجع لك من بعد، باش يرجع لك من بعد برشا كليونات وبرشا فيزيبيليتي. اما ما تتقاصش توا لامي انا عندي باج باش نكبرها. شوف اللي باش تكبر الباج استراتيجيه كونتوني احسن حل. اما اللي مزروب من الاول يحب يكبر الباج تلانسي دي كومباني سبونسوريزي، دي كومباني سبونسوريزي، خاطر تخلص فيسبوك يجيب لك بالوقت دي نومبر دو فان ناس حقيقيين معناها، وهذاك بتيتخ مهم على الاخر معناها. دونك اللي عنده اي كيستيون شنو هي السيرفيس نتاعي؟ احنا اجونس دو ماركتينغ، دونك نعاونوا الشركات، معنا كل شيء، معنا الكرياسيون دي سيت ويب، ريفيرونسمون، سبونسورينغ، جيستيون تاع لي باج والانستغرام والفيسبوك اكسيتيرا. وعندنا زاد تو سكي كونسلتينغ، استشارات. وعندي زاد البارتي فورماسيون اللي هو الناس اللي ما عندهاش فلوس باش تخلص اجونس، خاطر الاجونس راهي غاليه باش نبداو واضحين، خاطر زاد نخلصوا في دي ريسورس وفما دي لوجيسيال نشريهم الكل. دونك دو معناها كونترا مع اجونس ماهوش رخيص، مش الناس الكل. دونك احنا الاجونس الوحيده اللي تبروبوزي انها تعطيكم الاكسبرتيز في فورماسيون. دونك بالنسبه نرجعوا التسويق بالمحتوى، لي فورماسيون اون ليني، وي لي فورماسيون تاعنا طونك ديجيتال سي اون ليني بيان سور. دونك ابعث لي ميساج اللي سالتني على الفورماسيون، جوست ابعث لي ميساج على الباج تو نبعث لك من بعد لي ديتاي. دونك لان حبيت جوست نبارطاجي معكم لو ماكسيموم. دونك حطوا لي في كومونتير توا، نحب نخليكم فو باسي على لاكسيون، حطوا لي في كومونتير ابارتير من الجمعه الجايه، غدوه لندي ديجا الجمعه الجايه، شنو هو اكثر نوع كونتوني، شنو هما لي زاكسيون اللي باش تعملوهم، شنو الحاجات اللي بوتيتر كونتوني باش تبوستيوه على لي ريزو سوسيو نتاعكم باش تبداو تخدموا على استراتيجيه كونتوني. حطوا لي في كومونتير شنو هو انواع الكونتوني اللي باش تبداو تهبطوا فيه في الباج نتاعكم. واللي ما فهمش ديجا شنو باش يهبط يقول لي راهو بيتيتر فهمت انه باش نهبط كذا، شنو زعما الحل؟ حطوا لي في كومونتير. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو زاد مع اصحابكم باش تفيدوهم، خاطر مهم برشا السوجي. واللي ما عرفنيش جو سوي بارمي لي توب كونسلتون اللي فما شكون بارمي مي كليون قاعدين يتفرجوا. دونك معناها كي نعطيكم اكسيون حاولوا طبقوها يا جماعه، مانيش بلوغور اماتور جاي لنا باش نعمل ديفيلي ولا باش نعمل نو، جيت لنا باش نفيدكم. دونك حاولوا استفيدوا، وحاولوا زاد بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم باش يستفادوا وطبقوا سيرتو. دونك حطوا لي في كومونتير ابارتير من الجمعه الجايه الغدوه ديبي دو سيمين شنو هو الكونتوني اللي باش تبداو تهبطوه. بتيتر حاجتي بيك تهبط حاجه واحده معناها، قول لي بتيتر كليوناتي ديما يسالوا فيا على كيفاش تصنع البرودوي. بتيتر باش نهبط فيديو نوري ديمونستراسيون كيفاش البرودوي قاعد يتصنع. فما بتيتر شكون باش يقول لي باش نعمل لايف وباش نحكي نتواصل اكثر مع كليونات. قولوا لي ابارتير من الجمعه الجايه شنو هو الكونتوني اللي باش تهبطوه في الباج. انا قاعده نبارطاجي على الفيسبوك ما فماش برشا بيوع، بيان سور ما فماش برشا بيوع خاطر ما عندكش استراتيجيه كونتوني لوجيك على الاخر. ميور كونسلتون قريت عندك با مال لو فوا يا استنفعت. ميرسي بوكو امولا ميرسي. دونك بارطاجي بونسوار. تخيلوا يا جماعه انه فما واحد برك في تونس كامله يبارطاجي في الكونتوني من النوع هذا غراتويتمون، وفما واحد يعمل في قر. تعرف باش نعمل لك ديجا جوست نكمل اللايف ومن بعد باش نمشي نبلوكيك تو سامبلومون. وشكون خاسر في الحكايه؟ جو بونس فهمتني. سوي ان بو واعيين شويه معناها كي تبدا قدامك اوبورتونيتي ما تبداش تبلبس. باهي دونك حطوا لي في كومونتير شنو هو ابارتير من الجمعه الجايه شنو هو الكونتوني اللي باش تبداو تهبطوا فيه. بربي مش يبقى اللايف، وي باش يبقى اللايف باش نخليه. اما حاولوا ارجعوا لللايف، خذوا لي زاستيوس اللي بارطاجيتهم وحاولوا، خاطر عطيتكم دي زيدي، عطيتكم افكار من الاول فما شكون جا توا. اما حاولوا زادوا بارطاجيو وفيدوا اصحابكم سيرتو، خاطر باش يستحقوا التسويق بالكونتوني، خاطر هو المستقبل. اليوم المستقبل باش يمشي للتسويق بالكونتوني. ومن بعد
نهبط دي كونسي باغ اكزومبل. وي أميمة مثلا، أميمة قالت باش تهبط دي كونسي الجمعة الجاية. دونك قولوا لي شنو باش تهبطوا سو فورمات كونتوني ابارتير من الجمعة الجاية. بونسوار الناس اللي جاوا معنا تو، ميرسي بوكو الناس اللي قاعدة تلايك وقاعدة تبارتاجي في اللايف، ميرسي بوكو. دونك قولوا لي ابارتير من الجمعة الجاية شنو باش تهبطوا كوم كونتوني باش تحاولوا تتواصلوا أكثر مع الكليونات نتاعكم ومع الناس اللي ما تعرفكمش باش تجيبوها. نهبط دي ديتاي دو مون برودوي مي لي كليون ما يقراوش. شوف كان باش تهبط كوميرسيال ما فماش علاش معناها نو. يقعدوا يسالوا في دي كيستيون ديجا حطيت عليهم ريبونس. ما يسالش راهو ما يسالش، هبط حاجات حتى كان باش يجيو يسالوك اش معناها قر. فما واحد قاعد يحط فك اللي متغشش معناها مش عاجبه، معناها يلقى لايف غراتوي واحد اكسبير باغمي ساعتي ديجا يمكن تجي قد شهريته ويجي مش عاجبه يعمل في القر نتاع اللي مش عاجبه معناها هذاك اش معناها قر لينا. باهي دونك باش تهبط لي كونسي. شوف حتى ما يهمكش راهو فما ناس صحيح تهبط لهم كونتوني ويجي يعاود يسالك ساعات تهبطوا البري تاع فوق البرودوي ويعاود يقول لك بري سيل فو بلي ما يسالش. اما فما ناس اخرين تقرا هذيك. لو كنت فرجتوا في الكابسولات خاطر هبطت عليها الحكايه ذي، هبطت 3 كابسول على جينيراسيون اكس واي وزد. كي تقراو لي كابسول هذوكم تلقاهم في الكونت انستغرام نتاعي. لي كابسول اسمهم سي غراتوي، كابسول اسمها جينيراسيون زد، ماركتينغ لجينيراسيون زد، جينيراسيون اكس وجينيراسيون اي. تو تفهموا اللي فما فرق بين العباد اليوم. دونك صحيح تنجم تهبط له الديتاي ومالغري سا يعمل. سليمة داكوردو ولدك نزل على باغراف اوكي. دونك مادام فقت اوكي باغراف ما صار شيء سليم اوكي. بي دونك ميرسي بوكو. اللي عنده اي كيستيون شوف المرة اللي فاتت حطيت بروبليماتيك ونحب نخلي لكم لو بروبليماتيك. اهلا وسهلا. نحب استراتيجيه نتاع التسويق. شوف ما نجمش نعطيك استراتيجيه. تعرف معناها استراتيجيه؟ معناها الطريق الاسهل والاقصر واللي ما يتكلفش فلوس باش نوصل لهدف معين. وهذايا ما نجمش نعطيك استراتيجيه وين ما نعرفش انت فاش تعمل فاش تبيع شنو صاروا دي اكسبيريونس قدم عندك بيرسونيلمون خدمت مع اكثر من 800 شركه اليوم في تونس والبر. دونك سيرمون نعرف اللي لازم يتعمل في كل سيكتور نسبة 90% وباقي فما ديما حاجات تتبدل. دونك لنا مادام ما نعرفش انت فاش تعمل وشنو البرودوي ولا شنو هو لي شيفر نتاعك واللي ستاتيستيك نتاع لي ريزو سوسيو نتاعك ما نجمش نعطيك استراتيجي معناها. دونك سي با فين كابسول دي استيوس دو فونت. لي كابسول نتاعي الكل تلقاهم في انستغرام، فما اكثر من 100 كابسول تلقاهم في انستغرام. لازم تكون ديما اكتيف اوكي. أميمة وي. دونك اليوم اللي نحبكم تشدوها استيوس واحده، ما عادش نحب نعمل لي لايف اللي نعطيكم فيه بليزيور استيوس وما تعملوا بهم شيء. حاجتي ابارتير من الجمعه الجايه تركزوا في التسويق بالمحتوى. اذا عندك ريزو سوسيال ولا اي كانال دو كومينيكس، عندك سيت ويب غدوه هبط ارتيكل، عندك فيديو يوتيوب حاول هبط فيديو، عندك كونت انستغرام هبط بوست انتيريسون للسيبل نتاعك ماهوش جوست البرودوي. دونك ريهام كيفاش تكونتاكتيني ابعث لي ميساج بريفي على الباج. دونك ابارتير من غدوه ركزوا في التسويق بالمحتوى. علاش؟ كيما قلت لكم يرتاحكم من انكم تصرفوا برشا فلوس على الببليسيتي. الكونتوني نتاعك يخدم حتى وانت راقد. الكونتوني نتاعك قاعد يعرف بيك ويجيب لك في عباد قاعده تعرف بوجودك. 3 الكونتوني نتاعك هذاك قاعد يقنع ويجيب لك في كليونات ويحضر لك فيهم اللي غدوه مثلا غدوه صباح 2 نتاع الصباح في بلاصه ما تقوم وتقول شبيه فما هاي كيفاش نعملوا نجيبوا كليونات. نو تلقى اللي غدوه ديجا فما ناس تستنى، فما ناس سالت على لي ريزو سوسيو نتاعك، فما شكون سال، فما شكون قال لك والله ما كنتش نعرف نغسي على الكونسي هذاك راني نصحت بنت عمتي ولا بنت خالتي. وهذا كليوناتي الكل اليوم يطبقوا في الاستراتيجي دو كونتوني، وذاك علاش تلقى ما عندهمش مشكله في الديجيتال وديما يقعدوا رونتابل. دونك تك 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 دونك نرجعوا. دونك تسويق بالمحتوى. دونك بارتاجي الفيديو سيل فو بلي. جوست باش نخليكم مع بروبليماتيك ركزوا معايا على خاطر سولون التفاعل نتاعكم باش نهبط باش نعملوا لايف الجمعه الجايه اللي هو باش يكون اللايف المهم على الاخر. سيبوزي اليوم تسكروا ما المره اللي فاتت حضرتوا الناس الكل على تسكير الفيسبوك والانستغرام والواتساب. شنو اخر هو فيسبوك انستغرام واتساب وميسنجر. دونك تعرفش معناها انه فما شكون لي كوموند نتاعو في الميسنجر غدوه باش يليفري ديزارتيكل غدوه لكليوناتو وما لقاش لي كونتاكت. عندك ستوك عندك في الستوك في المخزن، عندك لي كونتاكت نتاع الناس اللي هما طالبين باش يشريو البرودوي سي بون،
وكي تسكر الميسنجر والانستغرام والكل ما لقيتش تراس، ما تعرفش كيش توصل لهم كليونات. تصوروا معناها مشكله عند العباد هذوما. معناها تصور انت فما برودوي تفزدت عند عباد في حاجات معينه عباد فزدت. فاطمه تبدا تصنع الكونتوني. فسرت ارجع من بعد للريبلاي نتاع الفيديو، فسرت كيفاش تبداو في التسويق بالمحتوى. دونك اعطينا اكزامبل، فسرت لكم دي اكزامبل. فما شكون جاي توا من بعد ارجعوا تفرجوا في الفيديو من الاول، خاطر اعطيتكم دي اكزامبل، اعطيتكم اللي قلت لكم راهو فما فورما وفما ميساج. دونك حاولوا ركزوا في الميساج والفورما من بعد تتبدل ماهيش مشكله. وفما دي زوتي اليوم باش تعملوا كرياسيون دو كونتوني من غير ما تسحق اجونس وتسحق واحد، جوست يلزمكم تلوج. دونك تك تك. دونك لنا اسامه تعطينا باج راهو في الاجونس. تعرفش معناها باج فيسبوك في الاجونس؟ معناها 700,000 كل شهر مينيموم. هذاك علاش احنا نقولوا راهو اللي ما عندهمش لي مويان عندنا دي فورماسيون نعلموكم فيها الاكسبرتيز. دونك لنا اسامه اعرف روحك اسكو انت في ستاد باش ديليغي الاجونس والا تشري فورماسيون تتعلم يتكلف لك ارخص وعندك فيها الاكسبرتيز الكل. دونك اعرف روحك انت فاش تعمل. سينو اذا ما زلت سيور تحب تخدم اجونس تلقى السيت نتاعنا digitalbranding.in، تعمل دوموند دو في تو يبعث لك دو في، واذا تكسبتي طبعا تعمل فيرمون وبعد يبداو معك ليكيب. دونك نرجعوا ركزوا في التسويق بالمحتوى. دونك نرجعوا لكم الساعه تشالنج. نحب نسالكم سيبوزي اليوم تسكروا لي ريزو سوسيو الكل. نحبكم تجاوبوني على دو كيستيون. سيبوزي اليوم تسكروا لي ريزو سوسيو الكل، وانت اليوم البيزنس نتاعك في الديجيتال، خاطر ما تنجمش تخدم من غير ديجيتال. سيل فو بلي بارتاجي لو لايف، حتى من بعد ما يوفى اللايف حاولوا بارتاجيو مع اصحابكم، خاطر مهم على الاخر السوجي اللي حكيت عليه. دونك سيبوزي غدوه تسكروا لي ريزو سوسيو. سؤال رقم واحد، شنو باش يصير للخدمه نتاعك؟ حطوا لي جاوبوا لي على الكيستيون الاول، حطوا واحد وجاوبوا على الكيستيون، واثنين وجاوبوا على الكيستيون الثاني. دونك باش من بعد نرجع نقرا لي ريبونس نتاعكم واللي يستحق كوريكسيون تنصلح له. دونك سؤال رقم واحد، لو كان غدوه يتفقدوا لي ريزو سوسيو الكل يتسكروا كما صار البريود اللي فاتت، شنو يصير للبيزنس نتاعك؟ فانا ايتا نلقاك توا لكن انت خدمتك الكلها بازي على لي ريزو سوسيو، شنو هو لي ريسك اللي نجموا يصيروا لك؟ السؤال الاول. السؤال الثاني، شنو هو الحاجات اللي بتتر في مخك كنت تنجم تعملهم من قبل باش ما تطيحش في ديفيكولتي؟ دونك هذوما زوج سؤالات. اذا لقيت برشا ناس تفاعلت نعمل اللايف الجاي اللي باش يكون بازي على شنو نعملوا اخر لو كان ما فماش ريزو سوسيو. خاطر ينجم يجي نهار ما فماش ريزو سوسيو، ينجم نهار كيما تسكر الفيسبوك والانستغرام والواتساب ينجموا يتسكروا الاخرين الكل. اما اذا انت عندك بيزنس اليوم في الديجيتال ويقف، دونك مشكله كبيره. دونك نحبكم تجاوبوا على السؤال الواحد والسؤال الاثنين، تخليهم غادي وتبارتاجيو اللايف لو ماكسيموم مع اصحابكم باش تفيدوهم زاده، وتركزوا ابارتير من غدوه. نحب تشالنج، نحب كل واحد فيكم يحاول يهبط او مينيموم دو بوبليكاسيون انتيريسون للسيبل نتاعو، وهذه اول خطوه في التسويق بالمحتوى نتاعكم. دونك بارتاجيو اللايف سيرتو برشا مرات. ميرسي بوكو للناس اللي حضروا معنا توا في اللايف، ميرسي بوكو على لي لايك، ميرسي للناس اللي بارتاجيت زاده، خاطر لاحظت اللي فما برشا ناس بارتاجيت. دونك الناس اللي خليو سؤالات نرجع لكم بعد. خليو لي اجابه على لي دو كيستيون على خاطر سولون الاجابه نتاعكم باش نعمل لايف جديد. ميرسي. فما شكون بدا يجاوب. دونك ميرسي بوكو. جاوبوا على السؤال الاول، لو كان يتفقدوا لي ريزو سوسيو في انا ايتا شنو هما لي ريسك اللي نجم يتضر بهم البيزنس نتاعك، والليتاب الثانيه شنو هو الحاجات اللي كنت ممكن تعملهم قبل اون ليني ولا مش اون ليني باش تتفادى انك تطيح في مشكله من النوع هذيك وقت اللي تسكروا لي ريزو سوسيو وتختفي البيزنس نتاعك اللي على لي ريزو سوسيو. شنو بتاتر كنت نجم تعمل؟ بارتاجي لو لايف مع اصحابكم. كان معكم علوان عواني، اكسبيري كونسلتون ماركتينغ ديجيتال، فونداتور دو لاجونس ديجيتال براندينغ، فونداتور دو بروغرام ديجيتال سكسيس، اقوى بروغرام فورماسيون ديجيتال ماركتينغ في تونس. ان شاء الله نتلاقاو في اللايف الجاي. وميرسي بوكو للناس اللي تفاعلت، ميرسي بوكو للناس اللي بارتاجيت، ميرسي بوكو للناس اللي حضرت زاده، ميرسي بوكو. ان شاء الله فاتكم اللايف. وسيرتو اهم حاجه ديما نقولها، لو كان ما تمشيش تطبق اللي قلته اليوم ما فما حتى شيء باش يتبدل، وجوست جيت ضيعت وقتك انت في لايف هكاك تفرجت كانه نتفليكس وما يتبدل شيء في البيزنس نتاعك. اما لو كان تمشي تطبق ابارتير من توا ولا غدوه ديبي دو سيمين لاسيس اللي عطيتها لك باش تلاحظ وحدك بشويه بشويه الفرق، سواء عندك كونت انستغرام، يوتيوب، فيسبوك ولا غيره، باش تلقاو برشا افاده. دونك بارتاجي لو لايف مع اصحابكم باش تفيدوهم، حتى في البريفي مش لازم تبارتاجيها بوبليك، ابعثوا لهم في البريفي خلي يستفيدوا معاك، تاقيهم كان تحب. ونتلاقاو في اللايف الجاي، وما تنساوش تجاوبوا على الكيستيون اللي سالته لكم باش نخلي لكم الفيديو باش تاخذوا وقت تعاودوا تتفرجوا فيه. نتلاقاو في اللايف الجاي. تشاو.